ظللنا الطريق طفلتي العزيزة. ظللنا جوهر الحقيقة. أما حان لضمير الحب أن يصحو، أما حان وقت قطيع الشوق أن يدنو. أما سمعت أصوات الكنائس تصدو خاشعة تنادي يا روح القدس أنقذنا، يا مريم العذراء، يا طاهرة القلب، صوني أفئدة العاشقين. وما ظننت أنك سهوتِ عن العاكفين في محراب المآذن ينادون يا من خلقت الحب. نناجيك بترانيم الألم، بآيات الندم، ببحة الصوت، بكسرة القلب، بهذيان المشاعر تصرخ يا واحد يا قهار يا جبار الخواطر اسمعني. My dear friend, you have come here to speak to God, to express your suffering and pain, and God answers your expression. God says, suffering and pain are the parts of life. We cannot exclude them, and God is here to bless you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. يوما ما سيأخذك قلبك إلى محبوبك. أما حان لضمير الحب أن يصحو،